بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أخوة الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو راح نتعلموا حاجة خفيفة، مشكل ماهوش يعني كبير ياسر، لكن راح نعرفوا شيء آخر مع الصيانة. عندنا هذا كابل بلاي ستيشن 2 ويعمل أيضا على البلاي ستيشن 3. نعرفوا مبدأ العمل الكابل هذا والمشكل اللي فيه. الكابل هذا الصوت يجي ضعيف في بعض الأحيان. أشخاص يقولوا الصورة لا توجد، الصوت لا يوجد. هو في بعض الأحيان المشكل منه من هذا الكابل أو من الجهاز أو من التلفاز لكن في هذه الحالة المشكل هنا في هذا الكابل هذا مشكل تاعو أنه الصوت يأتي ضعيف. راح نعرفوا الصوت ضعيف أو الصوت لا يوجد صوت أو الصورة لا توجد، لا تعمل الصورة. الكابل هذا يعمل بثلاث كابلات هذوما، الأحمر والأبيض والأصفر. الألوان هذه عندها دلالات. عندنا الأحمر والأبيض خاصين بالصوت، يعملوا على ستيريو، يعني يمدوا على الناحيتين يعملوا ستيريو. والأصفر هو للصورة أو الفيديو. معناه كل واحد منهم راح نجد فيه الداخل سلكين مثل هذا. هاو هنا ممزق، هنا مثل ما تلاحظوا يوجد اثنين، واحد أزرق واحد أبيض. سلكين، واحد يعني نجده بالداخل ملتحم في هذا الجزء، والآخر في هذا في الدائرة هذه. واحد أرضي وواحد يعمل على الصورة أو يعمل على الصوت. نفس الشيء في الآخرين. نأتي للناحية هذه، نفتح هنا هكذا. هنا أول شيء يعني دائما نجد 5 أسنان في هذا الكابل، يعني الباقي راح يكون كامل فارغ، نجد إلا 5 أسنان. هنا مثل ما نلاحظوا هنا المشكل الصوت لماذا ضعيف. لو نلاحظوا مع بعض وش نشوف، راح نشوف انه فيه كابل ممزق. هذا الأحمر، عندنا كابل أحمر أبيض أصفر. كابل الأحمر اللي هو خاص بالناحية هذه معناه أنه يعمل مونو فقط، معناها جهة واحدة تعمل، الجهة الأخرى لا تعمل، لهذا الصوت يأتي ضعيف. يعني الحل تاعو أنه نقوموا بتلحيمه هنا. لو يتمزقوا الأحمر والأبيض الصوت يذهب، لا نجد الصوت. لو يتمزق الأصفر الصورة لا توجد، نسمع الصوت والصورة لا توجد. هنا دائما ليس المشكل في هذه المنطقة، في بعض الأحيان يكون المشكل في المنتصف يعني، أو في هذه الأفيشات هذه. يجب تغيير الأفيشات هذه أو إعادة تلحيمها، أو البحث في الكابل في المنتصف أين يكون المشكل. هنا قلنا عندنا 3 أسنان، واحد أحمر أبيض أصفر، وعندنا سنين، وعندنا 3 أسلاك زرقاء هي الجراوند الخاص بهذه. 3 ملتحمين في نفس الأسنان يعملوا بالجراوند لهذه الفيشات. خلاص هنا نقوموا بتلحيم السلك هذا الأحمر في مكانه. يرجع بإذن الله الصوت يعمل بقوة. في بعض الأحيان أشخاص يقولوا لي أنه هذا
لا يعطي إشارة بسبب أنه أسنان مكسورة، وهو لا، مثل ما قلت قبل الأسنان كاملة. دائما نجد 5 أسنان فقط. عامة معظم الكابلات التي نراها فيها 5 أسنان. الكابل هذا نستعملوه في البلاي ستيشن 2، ونستعملوه أيضا في البلاي ستيشن 3 في حالتين يعني. في حالة ما إذا كان المدخل الأشديامي، مخرج الأشديامي فاسد، نستعمل هذا الأفي، لكن الصورة والجودة راح تكون ناقصة. جودة أفي يعني جودة ناقصة، ليست جيدة. يصبح بلاي ستيشن 3 وكأنه بلاي ستيشن 2. ونستعمله في حالة شخص لديه تلفاز قديم، يعني يعمل بهذه الفيشات، يستعمل بلاي ستيشن 3 بهذا الكابل. خلاص، هنا قمنا بتصليح هذا الكابل. عرفنا مبدأ العمل تاع الكابل هذا. لو تكون فيه مشاكل ممكن الشخص يفتح ويعرف من أين المشكل. إذا كان الكابل جيد معناه يبحث في ناحية أخرى. المشكل ممكن في الجهاز. خلاص، كملنا هذا الفيديو إن شاء الله. فيديو خفيف تعلموا فيه حاجة خفيفة. إن شاء الله تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو. نشكركم على المتابعة. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.